واش فراسك ولدك ذكي وانت ما عارفش؟ واش ولدك كيطرح لك اسئلة كتخليك تحك راسك، ولا كيبان لك فايق بزاف على السن ديالو؟ راه ممكن تكون كتشوف علامات الذكاء قدام عينيك. السلام عليكم، انا coach منير. الطفل الذكي كيبان من صغره، وهاك واحد خمسة ديال الاشارات كتعني باللي ولدك ماشي عادي. اولا، الفضول الكبير. هذاك الولد اللي ما كيساليش من اسئلة علاش وكيفاش، راه دماغه خدام وكيبغي يفهم كل شيء. ثانيا، الذاكرة القويه. الا كيعاود لك احداث وقعت من مده وبالتفاصيل، فراه ذكي بزاف. ثالثا، القدرة على حل المشكلات. الا وقع ليه مشكل بسيط ولقى ليه الحل بوحدو، هذه علامة واضحه. رابعا، الحس الابداعي. الا كيبان عنده خيال واسع، كيرسم، كيدير قصص، ولا كيبني افكار من والو، راه الدماغ ديالو دماغ ديال فنان. خامسا، التعاطف مع الاخرين. الطفل الذكي ماشي غير فايق، كيبان عليه كيحس بالناس وكيبغي يساعد. خلي بالك، الذكاء ماشي دائما كيظهر في القرايه، بعض المرات كيبان في السلوك، في التفكير، او حتى في الطريقة ديال اللعب. شنو هي اغرب حاجة قالها لك ولدك وخلاك تقول هذا الولد راه نابغه؟ شاركها معنا.